40 علبة ذا اللون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الصدف العجيبة اليوم واحنا في خط مكة السريع في أحد البناكر لأصحاب يافع التقينا بظاهرة غريبة. الاسم الكريم محمد عمر الناقبي. الشخص هذا يستخدم هذا الشحم للسيارات هو. حلو ذا. واخونا الكريم وجبة دسمة عنده، وجبة مفضلة. هذا قدامكم، تفضل. هذا قدامكم، هذا شحم. الزيت الموبيل اكسسبي. عندنا زيت السيارات. خلي غلب علامة، غلب العلامة. هذا هو الموبيل XHP. هذا زيت يستخدم للسيارات، اخونا يستخدمه للمعدة. تفضل، هذا قدامكم. ياكل الشحم. تعال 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 ورايا. تعال وين رايح؟ السكر.